Marché البنات، c'est la fin، رحت en retard. Voilà، هذا وين شربت زوز قهاوي درك تنك باش نوض راسي هكا. شوف الكرموس هذا كملتو. جيت رحت ال marché البنات، ما لقيت والو، فض كلش، كلش فض. المهم ناض على الخضرة درك. شريت بنات، شريت، عطاها لي الشحنة، ما شريتهاش هذيك المرة بحالي، اليوم عطاها لي، les gentils، كتر خير. قال نديرو بها المحاجب كلش، قلت انا راح نطيب بها هذيك la vérité. شريت جناوح، لا نخلط هيك وهيك pour le goût البنات، فهمت. شريت ناس هذا عطاهولي من الزيتون مسكين، كتر خيرك خويا، ربي يحفظك ان شاء الله. Parce que ديك النهار جيت نشري، après جاو الغاشي بزاف، ما شريتش، وبقى مسكين يسقسي فيا على ال caddie تاعي اللي قال لي هذيك النهار سرقوه لك tout ça، وعطاني مسكين الزيتون، قال لي نعطيك même plus، قلت له non، c'est bon pour moi، نطيب بيهم. ميرسي خويا، ربي يحفظك. كاين les gens، y en a qui sont gentils مساكن. وشريت النعناع البنات pour faire du thé. غدوة ان شاء الله، غدوة خصني نروح لل marché البنات نشري الخضرة parce que ما كانش. وزدت شريت زوز من هذا البنات. انا حبيت نشري واحدة برك، حصل فيها واحدة اخرى. المهم ما علينا، قال لي من بعد خلصها، c'est pas un problème. هادي كيما هادي وهي rose كيما هاك، فهمت. هاي انا franchement عجبوني des bonnets تاع الحجاب، تاع اللي مش متحجبين، تاع كلش، يسخنوا الراس، ils sont doux. هاد شوفوا البنات كبار بزاف، c'est pas serré كيما les bonnets الاخرين، يعني عجبوني، sont bien، sont stylés، ملاح. وهذه اللي زيد كريدي، قال لي après، قال لي يكون عندك après. De toute façon tellement وليت نمشي لل marché بزاف ولاو الناس يعرفوني. المهم هاي كيف هادي شريتها par rapport على doudoune هذيك اللي عندي البنات. Des fois نلبس هديه و des fois نلبس الكحله هديه، فهمت، ولا نلبسها مع قنادر و tout ça. المهم هذا واش شريت البنات، c'est tout البنات. ربي يحفظكم بنات والدراري، عاونوني في les partages وفي les j'aime وفي les commentaires، parce que راني ما بقيتش نجيب المشاهدات بزاف يا البنات، وراني نتعب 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 بزاف. جايبت لكم حوايج بزاف، راني ما لقيتش مول العشوب اللي يبيع اليوم، وخاصني نشري العشوب. العشوب c'est pas donné البنات. ونا قاعدة نقرا على حوايج بزاف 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 بزاف، عينيا ولاو يوجعوا فيا البنات. دركا راني دخلت دركا، حتى الريحان ما لقيتش، بصح عندي يابس، انا حبيت نشري الاخضر. Justement وحده قالت لي ديري قالت لي ديري الماء ورد c'est mieux، قالت لي ديري الماء ورد c'est mieux، c'est mieux ال visage تاعك. OK، je suis d'accord avec toi ma chérie، عندك حق، الماء الورد ينعش، ça rafraîchit la peau كي ديري des masques ولا حاجة كيما هكا. Je suis d'accord avec toi، mais انا كي هضرت لكم على الريحان، الريحان عنده خدمة اخرى. قلت لكم الريحان c'est la seule plante، les seules plantes اللي تداوينا العينين كي نشربوها، هي العينين pour le goût. وقلت لكم ça aide، تعاون للبول باش تصفي، تعاون j'ai bien، تعاون. C'est la seule plante تاع العينين تاع la vue هي الريحان. Donc انا نولي نشرب tout le temps. وكي قلت لكم انا درت لكم في البخاخ هذيك النهار الريحان، يعني حبيت نسهل عليكم المأمورية. انا قلت لكم يعني اغسلوا وجهكم بالريحان c'est mieux، parce que الريحان كاع les bactéries اللي هنايا في الوجه تاعنا، c'est la seule plante اللي تنقي لكم à fond الوجه تاعكم من la saleté. يعني كنت تكونوا قاعدين تدوشوا ولا حاجة وديروا صابون وكلش، ديروا هذاك الريحان، صبوا عليكم الماء تاع الريحان، غليوه وصبوه عليكم، يتنحى لكم كاع les bactéries. كاينين des bactéries في الوجه تاعنا حنا ما نشوفوهمش البنات. Voilà، الريحان c'est pour nettoyer la peau à fond، mais هذا ينعش البشرة، c'est autre chose et ça sent bon، même الريحان تاعك ça sent bon. هادي واش حبيت نقول لكم. وكاينين حوايج بزاف البنات، لقيت même اللي كلاو سحور يعني pendant quelques années باش يتنحى لهم السم هذاك من l'estomac تاعهم، السحور هذاك. لقيت واحد العشبه البنات، par exemple احنا نديرو الحجامه، احنا كل نديرو الحجامة ونقولوا مليحة ومكتوبه في القران، والرسول صلى الله عليه وسلم هضر عليها كلش. بصح يعني ما نقدرش نقول لكم حنا كل، يعني العالم كامل ما يعرفش، كاينين يعرفوا pourquoi sert à quoi الحجامة exactement. même انا قبل ما je fais mes études هادو على les plantes، على الشيء هذا كل، ما كنتش نعرف vraiment ça sert à quoi الحجامة exactement. donc الحجامة تنحي السموم، je dis bien تنحي السموم من الدم هذاك، اللي الدم يكون عندنا فيه سموم تنحيه. وكاينين واحد des plantes اخرين البنات ينحيو السموم comment dire، chaque organe تاعنا، chaque organe تاعنا عنده واحد ال plante تنحيلو السموم منها، فهمت؟ mais الحجامة تنحي من الدم، والحجامه il faut pas faire tout le temps، c'est pas bon. c'est حجامة خاصكم ديروها juste une fois في العام ولا deux fois هكا في العام tout simplement. ما كاينين واحد يديروها une fois par mois ولا حاجة كيما هكا، c'est pas bon، c'est pas bon. المهم نهضر لكم على حوايج بزاف البنات، كيما نقولوا les cures اللي قاعدين نديرو فيهم par rapport les compléments هذوك نشربو فيهم. كاينين واحد les compléments نقدروا نشربوهم عام كامل، c'est pas un problème. وكاينين واحد les compléments نقدروا نشربوهم juste كيما نقولوا مرة هكا في العام tout simplement، نشربوهم، نديرو une cure تاع 3 semaines ولا تاع un mois وخلاص، فهمتوا؟ باش parce que اي حاجة فيها منفعه حنا نروحو نديرو بزاف، كون نديرو بزاف c'est pas bon pour le corps تاعنا، يعني نديرو قياس c'est tout، مش بزاف البنات. j'espère فهمتوني. La vitamine D حبيبتي، la vitamine D خاصنا نشربوها la vitamine D. كاينين des ampoules ma chérie، تقدري تشربي واحدة درك في الخريف وتشربي واحدة في الشتاء وتشربي واحدة في الربيع كي يكون البرد بزاف مازال في الربيع tout ça. اما في الصيف هاي كاينه la vitamine D في السمشي tout ça. نشربوا les compléments ولا كاين les ampoules هذيك. انا personnellement الطبيب تاعي يعطيني des ampoules، كل شهر نشرب واحده، مش في الصيف، في الشتاء كيما الخريف، في الصيف والربيع يعطيني. كي يدخل الصيف ما يعطينيش parce que كاين السم شويه. وكاين في خضر وفواكه، mais bon qu'est-ce qu'il y a vraiment اللي فيهم كاع les vitamines، وكاينين الناس ما عندهمش الوقت و voilà، c'est pour ça نديرو نشربو des compléments كيما هكا. المهم à toutes البنات، ندير لكم فيديو اخر، bisous. Bonjour bonjour البنات، رايحة لل marché، il est 4 heures، je suis en retard. فعلات جبت هندمة علي boîte بوتس. المهم بنات je suis très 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 fatiguée، راني في واحد les plantes وراجعت les plantes قاعدة نقرا عليهم، je fais des recherches. البارح رقدت بكري بنات vers 20 heures، نضت à 1 heure du matin، مجانيش النوم jusqu'à 6 heures، رقدت شوية وزدت نضت vers 10 heures. après بقيت نقرا et tout، وليت كي زومبي. ومن بعد البنات القهوة ما قدرتش طيبها، قلت ولي طيب لي قهوة، شربت قهوة، قعدت شوية في التليفون، زدت رقدت. درك نضت 3h30، جات ما شربت القهوة تاعي، راني رايحة لل marché، c'est pas لي نلقاه فراغ ولا نلقاه مازال. المهم نشري quelques bricoles، الشي اللي خاصني tout simplement ونرجع. Une demi-heure وانا نستنى في الترام، à la fin de compte ما كانش tram، il y a un bus qui le remplace et en plus c'est loin، il faut que je marche. انا نعطيكم بنات واش فيه. شوفوا البنات وين تحبسوا l'arrêt هذاك تحت ال pont. Après نمشيو هذه الطريق كامله، voilà، on traverse là. هاك عم بالكم صحاب غرونوبل ما عم بالهم وين بلاصة باش نوصل ال marché هذاك. وشوفوا وحده نايضه مالفة تشرب ربعة كيسان تاع قهوة ولا خمسة، المهم قاعدة كي الزومبي وخلاص، مانيش لابسة حتى ال chaussettes. Voilà منين هبط البنات باش تزيدو تفهموا plus. Voilà l'arrêt tram. Tram il passe par là, pardon, et l'arrêt elle est là-bas, donc il faut que je marche un peu باش تفهموا. Je sais pas ça va durer combien de temps, hein. ما عمباليش، je sais pas pourquoi. En tout cas البارح قاعدة نشوف فيهم يهضروا على الحليب، كاينين واحد marque تاع الحليب قالك c'est pas bon، خاصكم ترجعوهم ما تشربوهمش parce que فيهم واحد المادة ديال ال cancer. كل واحد باش يهضر. المهم انا ما تغمقتش نحوس في الموضوع هذا vraiment، كاينين اللي يهضروا عليه، ودوك نشوف les marques ونقول لكم après. بنات شلال بهذا مبين بالفولاغ تاعهم، تقدروا تصليو بهم، تقدروا تخرجوا بهم حتى 10 euros. Il y a toutes les couleurs البنات، شوف toutes les couleurs. انا نقول لكم البنات وصلت لل marché لقيتو قاعد يطبق. Eh oui, j'ai tard. Ça c'est des robes. Il y a toutes les couleurs البنات، 10 euros. هادو 100 اورو البنات، شوفوا il y a plein de couleurs فيهم en coton. حطوا les robes 6 euros البنات، سخونين تاع الشتا. Voilà، donc يقدروا يلبسوا المحجبات ولا مش متحجبات، وكاين فيهم des couleurs البنات. هذا تانك البنات 10 euros، 20 euros la doudoune، يعني ça va la qualité، يعني pas mal. شوف هادو les robes طوال avec capuche، les gilets. شوفوا les pulls هادو والله غير ملاح البنات، c'est des robes. انا نلبسهم avec des collants، ça suffit، sinon كاين des pulls هيك قصار et tout. وشوفوا كاين عنده يعني col roulé، col V. شوف la couleur magnifique، 6 euros هادو. عنده le choix البنات. هذا البنات شوفوا les parfums، شوفوا كاين mix، هادو ما في زوز، هادو ما homme، هذا mix، هذا mix، هذا femme. Il le vend, c'est ça. Il le vend à 20 euros. Voilà. 20 euros, ouais. 20 euros les 50 millilitres. Et j'aime bien le décor. Hein. Merci beaucoup. Magnifique. Et Bonne après, journée. Et après, si tu prends plusieurs parfums, bien sûr, je fais le prix, hein. D'accord. Vous êtes là tout le temps? Bah, moi, de base, je suis à l'école. Ouais, C'est-à-dire tous les jeudis? Non, ah, parce que c'est les vacances. Ouais, c'est les D'accord. vacances, du coup, je peux Donc jeudi prochain, Jeudi vous êtes prochain, là. إن شاء الله, je viens. إن شاء الله, mon fils. Merci, bonne Avec journée. plaisir. Au revoir. شوف بنات ديروا كاميون، شوف تاع pizzeria. قال لي ولدي هذيك النهار، انا j'ai pas fait attention parce que عندي بزاف ما عديتش من هنايا، وين كانت ال cabine téléphonique بكري اللي كان عقلتو عليها البنات، شوفوا عليها. Voilà باش نزيد نعطي لكم à peu près باش تعرفوا وانا بلاصه. خاصك ما شريت والو البنات، الخضرة لقيت غير الخضرة ديك العيانه، يعني طيبها اليوم ولا غدوه ولا poubelle. الخضرة مليحة كل داوها. الخبز y en a plus. النص تاع الناس لقيتهم قاعدين يطبقوا في القش تاعهم parce que il pleut. ما نقولش البرد ولا حاجه، non، ça va، ما كانش البرد بزاف et tout، malgré لبس doudoune، حليت ال doudoune تاعي، mais bon، ça y est، الناس كراهو، c'est la fin du mois وما كانش السمش باش يقعدوا ولا حاجة كيما هذاك. Même هذاك اللي نشري من عنده العشوب ما كانش اليوم، ما جاش. Mon avis خدم في واحد ال marché اخر صباح، il est fatigué، donc ما جاش لهنايا. Donc شريت 3 4 bricoles comme ça ودخلت. J'espère يقدرني ربي ونروح غدوه ال marché تاع غدوه جيب الخضره.